كابتن حسن عبد الرزاق، لعبة منتخب وطني، العب لنادي الجيش الرياضي، حاصل على المراكز المتقدمة على البطولة العربية والبطولة الآسيوية. من صغري أحب الجري كلش، فهي صارت من بطولة المدارس تقريبا صف الثالث متوسط، وشفت نفسي بأنه أنا قادرة على هذا الشيء، فاشتركت ببطولة المدارس صارت في الكشافة، ومن بعدها صرت للمنتخب الوطني وقمت أمثل المحافل الدولية. الدعم الحقيقي لموهبتي اكيد هم اهلي، لانهم يلعبون دور جدا اساسي ومهم، ومن بعد اكيد هو المدرب، لانه مثل ما نقول طور هاي الموهبة. انا كعداء يمكن نظره المجتمع علي اكو ناس تتقبلها واكو ناس احتمال يمكن ما تتقبلها، لان احنا يمكن مثل ما نقول بلد شرقي ومتحفظ، بس هي الرياضة ما بها اي معوقات وما بها اي مشكلة. هي مثل ما نقول المراة تواجه المجتمع بشتى الطرق، سواء كانت بالرياضة او بغير عمل. وجه للمجتمع بصورة عامة، للشباب او للنساء على صعيد المستوى الرياضي، خلينا يمارسون هاي مثل ما نقول الرياضة من ناحية الكادر النسوي، لان هذا في رياضتنا حلوة توحد صفوف شعبنا، وهاي رسالتي لهم. كل العراق.